في خبر جديد، المغرب يشرع رسميا في بناء قاعدة عسكرية كبيرة للطائرات الحربية المسيرة بضواحي مليليا المحتلة، وهو الخبر الذي أثار مخاوف كبيرة لدى إسبانيا. وتتواصل المخاوف الإسبانية من التحركات العسكرية التي يقوم بها المغرب في منطقة الناظور بضواحي مليليا المحتلة، ولا سيما بعد شروعه في بناء قاعدة عسكرية خاصة بطائرات الدرون المسيرة الحربية في قمة جبل كوروكو التي تطل على مدينة مليليا المحتلة. وقالت صحيفة الإسبانيول في تقرير نشرته يوم الجمعة نقلا عن مصادر وصفتها بالاستخباراتية بأن المغرب يعمل على تحويل منطقة جبل كوروكو إلى قاعدة عسكرية خاصة بالمسيرات، وأزال المخيمات التي كان يتم استخدامها في احتجاز المهاجرين غير النظاميين. وأضافت الصحيفة المذكورة أن هذه القاعدة العسكرية المغربية ستعطي للمغرب إمكانية كبيرة لمراقبة المنطقة الساحلية الكاملة بما فيها مليليا المحتلة، وزيادة إمكانيات الرصد والتتبع في منطقة الناظور، مما يساعد المغرب على فرض سيطرته في مجال المراقبة في المنطقة ككل. وأشارت الإسبانيول إلى أن هذه القاعدة العسكرية الجديدة ستستقبل طائرات مسيرة جديدة بتكنولوجيا عالية اقتناها المغرب من إسرائيل منذ عودة العلاقات الثنائية بين الطرفين في أواخر سنة 2020، مضيفة بأن هذه القاعدة العسكرية المغربية ستحتضن أسلحة خاصة بالدرونات العسكرية. ولمحت الصحيفة الإسبانية سالفة الذكر إلى مخاوف إسبانيا من هذه التطورات العسكرية والتي يعرفها محيط مليليا المحتلة، خاصة في ظل التعزيزات الأمنية والاستخباراتية التي يقوم بها المغرب في المنطقة. وكانت ذات الصحيفة قد أشارت في الأسابيع القليلة الماضية إلى أن المغرب أنشأ عمودا للاتصالات على مقربة من مليليا يرجح أنه سيستخدمه في أعمال المراقبة ورصد ما يجري داخل هذه المدينة المحتلة. وحذرت بعض وسائل الإعلامية إسبانيا حكومة بيدرو سانشيز الإسبانية من خطورة الاستهانة بقوة المغرب العسكرية والدبلوماسية. ونشرت مصادر إسبانيا أن المغرب أصبح قوة إقليمية لا يستهان بها، حيث أصبحت قوتها تضاهي قوة الجيش الإسباني، مشيرين إلى أن المملكة المغربية تضرب بيد من حديد كل من يمس وحدة أراضيها، خاصة فيما يتعلق بملف الصحراء المغربية الذي يعتبر خطا أحمر للمغرب والمغاربة. وذكرت مصادر إسبانية أيضا أن المغرب لديها راجمات صواريخ فتاكة منتشرة على طول الجدار العازل بالصحراء المغربية، ومستعد للقضاء على كل من يتجرأ من الاقتراب من الجدار الدفاعي المغربي.